مزيان. عارفه دايرة معكم الغلط وغبرت عليكم، but I'm back، I'm back. توحشكم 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 توحشت نتحدث معاكم وندوي معاكم وكل شيء. so اليوم غنمشيو نديرو shopping، واخا déjà خسرت واحد زبالة فلوس والبارح، ماشي مشكل، غنمشي نعاود ندير shopping عاوتاني، because هي الحاجة الوحيدة اللي كنحس براسي مرتاحة وانا كنديرها. so والبارح مشيت انا وماما واختي ولينا، تقدينا وداكشي. دابا باغا نمشي لراسي، باغا like have fun with myself، نشري بزاف ديال الحاجات. let's go، let's do some shopping. ما عرفتش واش ناخذ هذا. شوف، عجبني هذا حتى هو، so chic. داك ال sac اللي عجبني الصغيور ديالو. صراحة لحد الان مازال ما لقيتش شي حاجة اللي زوينة ناخذها. بارفان اللي غادي تكفيني حياتي كلها، حيت انا كنعوم بالريحه، وهذا هو ال bag اللي جمع ليا كلشي. It's time for makeup. غادي ناخذ some makeup. But all that glitters isn't gold. I was blind. Should've never give you my heart. I had too many hoes, but they hate you. You like to put that shit in your nose. شحال cute، ماشي dress. كاين هذا في ال doré وفي ال noir. هذا شحال زوين، كيفاش كيجي؟ واش ناخذ هذا ولا ناخذ هذا؟ شوفوا شحال تقديت. نمشي للدار ندير لكم unboxing. الناس جاو مشكل علاش انا كنخرج بوحدي، ولكن I'm good، تخافوش، انا لست وحيده، عندي صحابي، عندي عائلتي، عندي حبابي وصحاباتي هما نتوما. ولكن بعض المرات كنحتاج انني نخرج بوحدي، ندير shopping بوحدي. نقدر نقول لكم اغلبية ديال الوقت كنكون كنمشي la salle بوحدي، شحال من حاجة كنديرها بوحدي وانا فرحانه. شحال هادي فاش كنت صغيره، شحال هادي 15 عام، 16 عام، كنت كنقدر ندير هادشي بوحدي. كنت كنخاف، شحال من مرة كنبغي نجي للمول ولا شي حاجة نقول ويلي كي غندير لهادشي، ولكن I'm happy. تزيد بوحدنا وغنموتو بوحدنا وغندفنو بوحدنا، donc علاش غنخاف انني نخرج بوحدي؟ hot chocolate، او الشوبه اللي جاي hot chocolate ديالي. شكرا شكرا. hot chocolate حيت كاين الموت ديال البرد وقلت ناخذ شي حاجة هكا سخونه. oui، فينيزيا اللي جالسة فيها انا كنت خدامه فيها في 2018، تخيلوا كنت خدامه فيها في 2018، ودابا جالسة كندير shopping وجاية ناخذ فيها شي حاجة نشربها. كنت خدامه شاده la caisse، at the same time كنت شاده ال glace والبيتزا. المهم راكم عارفين شحال من كديروا بزاف د الحوايج. انت راه تهلا فيا بالشكلاط سرباني، déjà كان خدام معايا، je pense واش ما عرفتش واش عقل عليا ولا لا. جاتكم qualité ديال الصوت واش تبدلات ال qualité ولا لا؟ دابا كنحس براسي مرتاحة وانا كنهضر، واخا بعيد عليا الكاميرا وداكشي، كنحس براسي مرتاحة وانا كنهضر كنتحدث معاكم يا اختي. by the way توحشكم بزاف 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 في يوتيوب، توحشكم بزاف، غبرت عليكم غبرة ديال الصح في يوتيوب. لقيتوني دابا ساليت وغادي نطلع للدار، عييت بزاف. هاي لقيتوني دخلت للدار ودابا غادي نرتاح واحد شويه، ولكن قبل ما نرتاح غندير لكم unboxing of course. شنو بدلت عليا وداكشي باش نبقى à l'aise، و même temps في العشيه اصلا في الليل، كيفاش في العشية فاش نسالي لكم unboxing داكشي غنديرو night skin care وتعرفوا على night skin care اللي كندير في وجهي فاش كنبغي قبل ما ننعس، شنو كندير، شنو هما les produits اللي كنستعمل and everything. so يلا نديرو unboxing، كاين بزاف ديال الحاجات، I'm excited باش نوريكم. Donc باش غادي نبداو؟ باش غنبداو Bershka. Donc خديت واحد في البيض في ال X large باش كيجيني بحال هكايا، مكيجيش مزير بزاف. خديت another one في ال X large في البيض، donc كيجي بحال هكا. هادو دايرين 149 درهم. عجبني نلبسهم تحت من الحوايج. هذه اول حاجه. من بعد خديت هذا، كيتلبس تحت من الحوايج ولا لبسوه غير في الدار. هذا داير 99 درهم. انا كل حاجة نقول لكم الثمن ديالها ونحاول انني ما نغلط لكم في حتى شي ثمن. عجبتكم شي حاجة تمشيو تاخذوها، قولوا راكم ما عزاش عليا. Next عندنا Lefties. Lefties خديت بزاف ديال الحاجات اللي cute. Lefties خديت تقاشر، هادو دايرين 129 درهم، فيهم خمسة، ولكن qualité ديالهم زوينه. كيعجبوني هاد البيضين، كنلبسهم كنتريني بيهم. اول حاجه. من بعد خديت هاد البسطام. انا déjà عندي بسطام وهذا عجبني، حيت البسطام اللي عندي، نوريكم البسطام اللي عندي، ما كيدخلش ليا في كاع الصيكان، شوية كبير. هو البسطام اللي عندي، شفتوه؟ مقارنة مع هذا كبير شويه، ما كيدخلش ليا في كاع الصيكان. هذا من Lefties، كيجي في هذا اللون، داير 59 درهم. هاد الفوطه ديال فاش كدوشو كتحتاجو فوطه ديال الشعر. خديتها في ال rose، شوفوا، it's so cute. خديتها في ال pink، كتجي بحال هكا، كتجمعوا شعركم وداكشي باش ينشف لكم شعركم. خديت هاد التيشيرت، مكش لكم الثمن ديالها، دايرة 69 درهم. خديت هاد التيشيرت هذا في ال taille L، كيعجبني. ما علاش فيا قاعدة كناخذ les t-shirts في الوقيته ديال البرد، باش كنلقى ال solde في les t-shirts، باش ملي يجي الصيف نلقاهم. Donc كناخذهم وكنخزنهم. كاين شي حوايج كنلبسهم mais كناخذهم وكنخزنهم. Donc هذا خديتو في L، هذا داير 89 درهم. كيجي فحال هكا، الثوب ديالو بحال هذا اللي لابسه انا تقريبا، كيجي في هذا اللون. خديت the cutest، شحال cute، كتجي في ال rose والثمن ديالها 139 درهم، دايرة 139 درهم. خديتها في pointure 38 39، ما قيسها ما حتى شي حاجه. خاصكم تعرفوا انا واحد الانسانة ما كتقيسش الحوايج، كنقيس الجينات، هما الوحيدين اللي كنقيس. اما الحوايج عارفه عباري، عارفه عباري، دوزت stage مع Fashion Nova. So cute. انا خديت هادو، بانوا ليا هادو، قلت علاش ما ندير شي pink، ناخذ نلبس بيجامه pink وداك الشيء rose وفي الابيض cute. خديت هادو، واحد الصمطه ولا السلسلة اللي كتجي فوق من الكساوي، كتجي فحال هكا، زوينة صراحة بزاف، 129 درهم. ما رديتش البال زمان، دابا انا حتى عجباتني ما رديتش البال الثمن، so قفرتها شويه. Next عندي بوما. تقولي لي ما خديتي من بوما، انت déjà عندك هذا، déjà عندك توني. خديت هاد الكور صغيره، ما كتبومبا ما كيلعبوا بها. كانوا دايرة 635. انا شحال خديتها؟ خديتها ب 255. ديما ديما مغرب ديما بحال بلادي. واحد الاغنية ديال الداوديه سمعتها عجباتني، ما عرفتش علاش. الثانيه، ماشي الاولى، ماشي اول اغنية غتعجبني. عجبتني واحد الاغنية ديال من؟ شكون كتغنيها؟ ديال اسماء منور، هذيك كتعجبني. عاد زاد واحد الاغنية ديال الداوديه كتقول تيكي تاكا تيكي تاكا توكو viva Morocco تيكي تاكا، هذيك عجباتني، كتحسوا فيها l'ambiance، ماشي بحال الاشهارات ديال رمضان. Donc voilà، بقى souvenir. انا شوفوا، انا تخسر الفلوس غتلقاوني انا الاولى. انا هنا كاينين بزاف الحاجات، ولكن اول حاجة غنبداو ب Yaninwan. شنو خديت من Yaninwan؟ Donc اول حاجة هي هاد ال palette ديال ال highlight. Voilà، عرفتو زوينة واعره. وال pigmentation ديالها خطيره. شوف، بالنسبة للبنات اللي كيعجبوهم les produits ديال Yan Yan One، غا سيرو جريو من هادشي، غا سيرو جريو حيتاش كاين ال solde دابا. انا خديت بزاف ديال الحاجات. من بعد خديت هاد ال blush اللي كيجي بحال هكا. صراحة بزاف انا كيعجبني ال blush اللي كيكون هكا pink، because فاش كنديرو ما كيبقاش. Lip balm، lip balm، lip balm، lip balm كيجي بحال هكا. واش خديتو؟ ما شفتش اللون. يا لهوي يا خرابي، يا لهويتي يا لهويتي يا خرابي. خديت هذا. هذا كيصلح للبنات اللي البشرة ديالهم دهنيه، مهيئ للبشره المنعم ومزيل اللمعان، فهمتوا؟ Power bank of course، باش نخرج بلا power bank. والميكرو ديالي، مسكه. خديت هاد ديال les sourcils، ديال الحجبان، كيجيو بحال هكا. هاد ال shade بحال ديال الحجباني، حيت انا حجباني ماشي كحلين، انا حجباني marron. وبزاف ديال الناس كيغلطوا، كيقول لي انت شعرك كحل. انا شعري ماشي كحل، شوفوا هذا ماشي، c'est pas le noir. خوتي خواتاتي، شعري ماشي noir، انا شعري marron، marron فاش كيضرب فيه الضوء، donc شعري ماشي كحل. صافي، فاهمين؟ فاهمين على القضيه؟ ماسكات هادو ديتوكس، هذا حتى هو بغيت نجربو دابا، حيت هادو déjà استعملتهم. شحال دايرين؟ دايرين 9 دراهم، 9 دراهم ولا 19، 9 ولا 19، ما عقلتش. المهم شي حاجة بحال هكا، 9، 19، ما كنتش عاقلة. خديت lipstick، خديت powder ال palette. انا الالوان اللي كنستعمل في les palettes، في ال eyeshadow، هما هادو، هما كاملين دايرينهم ليا هنايا. صبرتي غنبقى نستعملها بزاف. خديت brush هادي ديال la poudre، دايرة 69 درهم. المهم 69 درهم قسموها على نص غتعطيكم الثمن ديال هادي. ما بقيتش عاقله، سمحوا لي ليا بزاف. Next عندنا Zara Home. Donc خليوها هي الاخرى، خليوها هي الاخرى. نبقاو في الحوايج وداكشي ونخليو هادشي ديال الديكور وهادشي خليه هو الاخر. هادي عامره. التريكو اللي كنت لابسه خديت ليه سروال، هو هذا التريكو اللي كنت لابسه قبيله. المهم هو راه خوه من عند Terra Nova، داير 169 درهم. كيمشي معاه، زعما كيمشيو pack. هو هذا اللي كنت لابسه. دابا عندنا ensemble كامل. من بعد عندي هذا ديال ليفتيس، كل حاجة كتباع بوحدها. Donc خديت هاد السروال اللي كيجي بحال هكا jogger، كيجي محلول من التحت والفوق ديالو تقريبا بحال داك الكحل اللي وريتكم قبل. خديتو في ال X large باش يجيني oversize، واخا جاني، ما عرفتش علاش جاني، ما جانيش كيف ما توقعت، ولكن ماشي مشكل. من Terra Nova خدي، قولوا لي كيفاش Terra Nova؟ Terra Nova ما كايناش في المول، كاينه غير في مارينا يلا حلات. Donc غنقول لكم انه كاينين شي حوايج هنايا اللي déjà خديتهم البارح، كنوريهم لكم دابا ونسيت ما قلتهاش لكم. من Terra Nova خديت هذه ب 89 درهم، الصمطه، حيت هذيك اللي عندي مسكينه ماتت. خديت كاسكيطه من Bershka، شوفوا so cute. وخديت كرافاتي، وخديت كرافاطه كتجي بحال هكا. ما عرفتش علاش خديت كرافاطه، mais حيت راسي نشري كرافاطه، عرفت علاش. هاد السروال باش نتريني بيه، كيجي عريض من التحت. خديتو من شنو هو؟ خديتو من Lefties، داير 200 درهم. خديتو من بلاصة ديال ال sport، ديال الجري وداكشي. تقاشر حليتهم déjà، خديت منهم من Lefties. صافي، هادشي اللي خديت. ما شاء الله تبارك الله، راني تقديت وكيلت هاد 3 ايام. دابا جا الوقت ل Zara Home. خديت شي حاجات محتاجاهم وما محتاجاهمش، كنحتاجهم باش نصور بهم، at the same time ما محتاجاهمش، فما تاخذوا عليا شي نظره خايبه. اول حاجة هي هاد الشميعه هادي، شوفوا غتشوف فيها ريحه القرفه، راه ما يمكنش، مكراش ديك. الريحة ناكلها. donc كتجي بحال هكا، ما عرفتش علاش فيها الخمله، I don't know why. je pense شحال دايره. اوه، على ريحه فيها شحال واعرة ديال القرفه ديال هاد الوقيته هادي. عرفتو دابا هادشي اللي شريت، كنقول ندير واحد الضو خفيف ونشعل واحد الشميعه، ندير my night skin care ونلبس شي بيجامه اللي تكون هكايا comfy ونلبس ديك البانطوفه ال rose. oh my god، تخيلتوا معايا المنظر؟ تخيلتوا انا تكعدوا؟ شوفوا، عرفتي ما كرهتكم تشموا هاد الريحة هادي، واعرة بزاف هادي. je pense ما تباعتش ليهم وداروا ليها ال solde. دايرة 159، normalement كانت دايرة 279 وداروا ال solde وداروا 199 ونقصوا. اخر ثمن كان هو 159. donc thank you حيت نقصوا، خديتها انا. من بعد خديت هاد les verres. شوفوا، تقول لي اش غديري بهم؟ كيعجبني نصور داكشي و كنحتاجهم. المهم بانوا لي عجبوني وخديتهم. خديت جوج، هذا الاول وهذا الثاني. كيجيو بحال هكا. so cute. باش تعرفي واش هذا كريستال ولا ماشي كريستال، كديري ليه هكا زاج. I don't know، كنعرفش الفرق ما بين الكريستال والزاج. المهم so cute. donc هادشي اللي خديت، الحمد لله على اي حاجة خديتها والحمد لله على اي رزيق عطاه لي الله. donc هادشي اللي كاين. let's do night skin care، let's go. عدنا. المهم it's time for skin care، skin care، night skin care. غنوريكم شنو هما les produits اللي كنستعمل وشنو كندير قبل ما نعس. ضحكاو مسخاش عليا هاد ال make up، it's so cute but خاصني نحيدو حيت نهار كامل وانا دايرة ال make up و la peau ديالي غادي تاكل العصا ديال بصح. donc اول حاجة démaquillant اللي كنستعمل هو هذا ديال Garnier. هذا ماشي اشهار ولكن this is my favorite حيت كيحيد المكياج من الاعماق، من الاعماق ديال الاعماق ديال الاعماق ديال البشره. ايوا اش باش نقول لكم خوتي خواتاتي، اليوم عيد ديال بصح جدا، تعبت. واحد اللعيبة كندير، ويلي شتي ولات عندي قدومه. غادي نديماكي وجهي كامل ونرجع لكم. ما يهبطش ليا الماء على الكمام ديالي. درت هادو، ما عرفتش علاش شحال هادي ما خديتهمش، صراحة كينفعوا مزيان. هادي la peau ديالي مور ما غسلت وجهي بالصابون ديال النيله ديال قلبي. شوفوا so good، يعني مزيان على ال night skin care ديالي. donc اول حاجة كنغسل وجهي مزيان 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 من الميك اب، واخا نكون ما دايرهش ميك اب كنعاود نغسل وجهي بالليل. من بعد غادي ندير toner، كندير هذا ديال Clinique، هذا زوين بزاف واكثر واحد وافقني. المهم راه كاين بزاف انواع واشكال. هذا اللي كنستعمل كيصلح للبنات اللي la peau ديالهم كتكون مخلطه، ماشي دهنية وماشي جافة. المهم كتكون مخلطه. مثلا انا عندي la zone T، عندي هنايا دهنية وهنا ناشف. المهم مخلطه، كل بلاصة والكانه ديالها. حتى انايا وجهي داري لي خاطر، ماشي مشكل. من بعد ما كنخليه ينشف مزيان شنو كندير؟ البنات اللي متبعيني في انستغرام يعرفوني شنو كندير. من بعد نكمل لكم بالميكرو في اصوات في شكل، كنكمل لكم بال micro. j'espère تكونوا كتسمعوني مزيان. كنستعمل toner ديال Clinique، هو هذا. البنات اللي البشرة ديالهم مختلطة. after شنو كندير؟ كناخذ سيروم ديال قلبي، هو هذا. هذا كيصلح البنات اللي عندهم les taches brunes في الوجه ديالهم. كما شفتوا انا الوجه ديالي كيبان لون. واحد كما كتشوفوا. هذا كنستعملو every night، كل ليله. هذا ما كيستعملش بالنهار. واحد المرة غلطت ودرتو بالنهار وقالوا لي بلا راه ما كيستعملش بالنهار. donc بالنسبة لهذا يونسكي كيصلح للبنات اللي عندهم les taches brunes في وجههم، و فاش كديروا في الليل كتحسوا ب la peau ديالكم في الصباح بحال شي bébé، كتحسوا بها هكا رطبه وماشي ناشفه. تمشيو تستعملوه بالنهار وياكم، هذا كيتستعمل بالليل. اجي واش كديروه بالليل وكتفيقوا الصباح la peau ديالكم كتحسوا بها بحال شي bébé، بحال شي دري صغيور يلاه تزاد بحال هكاك. donc هذا كنستعملوه كما قلت لكم كل ليله، واكثر سيروم وافقني. خصني ناخذ واحد اخر حيت هذا راه ما بقاش فيه بزاف، نخليه ينشف على خاطر خاطرو وندوزو next step. من بعد غادي ندير under eye cream. هذا كيدار تحت من العينين. بالنسبة للبنات اللي عندهم les cernes هذا زوين، وبالنسبة للبنات اللي كيحسوا تحت من عينهم كيكون شوية ناشف، هاد la partie هادي كتكون عندهم شوية ناشفه، فاش كيديروا concealer ولا شي حاجة كتحسوا بها هكا مدكسه، فهمتوا؟ زوين بزاف، كي hydrater وكيحيد les cernes تو دغيا كيدخل في البشره، تحسوا تحت من عينيكم بحال هكا fraîche، كتحسوا بحال واحد البريد هكا تحت من عينيكم. شربوا الماء. ندير هاد lip balm اللي خديت من يعني نوع نستعمل حتى هذا، كيعجبني نستعملو بالليل والصباح فاش نفيق كنحس بحال دايرة شي ميك اب كيبقى الليل كله. هذا هكا نسربي بالزربه كاس دغيا. هذا ال teint ديال SHEGLAM، وهذا البنات اللي كيكومونديو من SHEGLAM هذا زوين. انا كناخذ هذا ديال strawberry. هذا هو night skin care. j'espère تكونوا دوزتوا معايا النهار مزيان ودرنا shopping ودرنا unboxing. نتمنى تكون عجبتكم شي حاجة تمشيو تاخذوها. and هذا هو الاخر الفيديو. see you in the next one. bye، love you guys.